يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض تورتة ماكوين او العربية كارز بتاعت فيلم كارز. هنتعلم ازاي نعملها مع بعض خطوة بخطوة. اول حاجة زي ما اتفقنا بعمل الكيك في الصاج بتاع الفرن عشان اقدر اقطع منها الاشكال اللي انا عايزاها. وبعدين بدأت احط بين الكيك الكريمة، والطبقة التالتة هتكون المكان اللي فيه الشبابيك بتاعة العربية. فده هيكون يعني زي ما احنا شايفين العربية اللي قدامنا كده. لو قسمنا كده العربية هنلاقي ان هي 3 أتلات تقريبا. الكبوت هيبقى تلت، والسقف بتاع العربية وظهر العربية تلتين. فأنا عملت تقريبا 3 أتلات، وحطيت الجزء اللي هيكون فيه الشباك عليته شوية عشان نقدر ننحت منه بعد كده المكان اللي هيكون فيه الشبابيك. وبعدين بدأت أنحت ظهر العربية والجنب بتاع العربية. طبعا لازم نركز بقى في تفاصيل العربية دي كويس جدا، لأن ده اللي هيفرق بعد كده في شكلها في الآخر. يعني العربية فيها كيرفات من قدام، الكبوت مش كله مسطح بشكل واحد، وظهر العربية مش كله بشكل واحد. زي ما احنا شايفين كده الجناب بتاعت آخر العربية هتبقى أعلى شوية من ظهر العربية نفسه. فأنا سبت الجناب عالية شوية، وبدأت أنحت في نص الشنطة بتاعت العربية، لأنها هتبقى أوطى شوية من الجنبين، أو يعني معرفش بيقولوا عليها رفارف. وبعدين جنب العربية نفسه مش خط مستقيم، عند الشبابيك شوية داخلة لجوه، والكبوت خارج لبره من الجنب، خارج لبره شوية، وبعدين داخلة عند الشبابيك، وبعدين طلع تاني لبره. فلازم ننحت ده برضو، ناخد بالنا واحنا بننحت. فأنا عملت كده لحد ما وصلت لشكل معقول. بس ظهر العربية المفروض ان هي هتكون نازلة انسيابية اكتر من كده. فطبعا زي ما اتفقنا الفتافيت اللي نزلت مننا واحنا بننحت هنستخدمها، هنحط عليها شوية من الكريمة عشان تمسك تبقى زي معجون، ونعمل بيها ظهر العربية نخليها تبقى نازلة انسيابية زي الحقيقة. طبعا انا حاطة قدامي لعبة، عربية ماكوين لعبة، عشان تبقى مرجع ليا ابص لها دايما اشوف انا المفروض اعمل ايه. النقطة دي بتنفع جدا وبتخلي الشكل يطلع مظبوط. بعدين بدأت أغطي اللي أنا عملته بالكريمة بعد ما حسيت أني وصلت لمستوى معقول، شكل قريب من شكل العربية. وطبعا طول الوقت بفضل برضو أركز أنا عملت كله تمام ولا لسه في حتت محتاجة تتظبط. يعني هنا مثلا السقف بتاع العربية حوافه مش حادة قوي كده في الحقيقة. العربية اللي أنا عاملاها السقف بتاعها الحافة بتاعته حادة، وحرف الشباك الحافة بتاعته حادة. لو بصينا على العربية اللعبة هنلاقيها ان هي نازلة بطريقة انسيابية اكتر، ملهاش حروف قوي كده. فانا طبعا هعدل الموضوع ده دلوقتي، هبتدي اشيل الحواف وخليها فيها انسيابية اكتر. برضو انا بفرد الكريمة محتاجة برضو اخد بالي من الكيرفات، اعلي الكيرفات شوية كمان بالكريمة. يعني الرفارف بتاعة العربية محتاجة تتعلى بالكريمة، ما تبقاش زيها زي بقية الكبوت بتاع العربية. الشبابيك لو لاحظنا هنلاقي ان الشبابيك داخلة لجوه شوية بميل، مش في نفس مستوى جسم العربية نفسه الصاج بتاع العربية. فانا شلت شوية من الجناب عشان يبقى شكل الشباك حقيقي على قد ما اقدر. وسقف العربية كمان. وبعدين هنبتدي نغطي الجزء ده بالكريمة مرة تانية.
زي ما اتفقنا الجزء ده من الشغل في التورتة بياخد وقت شوية، بس هو ده اللي بيخلي التورتة تطلع مظبوطة. عشان كده لازم نستثمر وقتنا فيه أو نديله وقت زيادة وصبر زيادة. كل ما ننحت بطريقة مظبوطة وناخد بالنا من التفاصيل أكتر، هتطلع التورتاية شكلها واقعي أكتر. طبعا شلت مكان العجل، حفرت شوية كده بمكان العجل وغطيت برضو بالكريمة. بعد كده هبتدي أفرد عجينة السكر. طبعا عجينة لونها أحمر، ومحتاجة أفردها بشكل مش عايزاها تبقى مدورة، عايزاها تبقى طويلة شوية عشان تغطي العربية كلها من كل الاتجاهات. وبعدين هبتدي أغطيها وأمشي بإيدي على كل التفاصيل اللي أنا عملتها. طبعا بعد ما خلصت الكريمة، ظبطت العربية بالكريمة كويس وحسيت شكلها بقى مظبوط، لازم أدخلها التلاجة عشان تمسك كويس، لأنها لو مش ماسكة كويس في المرحلة اللي أنا بعملها دي الكريمة هتنزل مني، هتسيق، مش هتبقى ماسكة نفسها وتاخد الشكل، هتبقى سايحة شوية. فطبعا طول ما هي ماسكة نفسها وساقعة كويس في التلاجة، انا ممكن امشي بايدي، طبعا ما ادوسش جامد قوي، بس طول ما انا ماشيه بايدي هتاخد الشكل اللي انا نحتاه وعاملاه بالكريمه. طبعا قطعت كل الزيادات وبدات اعمل الكاوتش بتاع العربيه. عملت دايره سودا بس تكون تخينه شويه، وغرست فيها حته من النص اللي هي هتكون زي الجنط بتاع العربيه، وخليت الجنط لونه احمر. وبعدين لزقتها في الكاوتش وبدأت أخرم فيها كام خرم كده عشان يبقى شبه الجنود شوية. بعدين لزقتها في العربية مكان الكاوتش. طبعا عشان نخلي العربية شكلها بيلمع ولونها أحمر حلو، ممكن ندهنها بأي سمنة نباتي عندنا. أنا بفضل دايما جوز الهند. وبعدين عملت لها سبويلر كده صغير، وبدأت أعمل تفاصيل العربية. أنا طبعاها على ورقة عشان أقدر أقطع زيها بالظبط وتبقى نفس الخط بالظبط. بأي حاجة حادة بنحط الورقة فوق عجينة السكر ونبتدي نضغط عليها وبعدين نقطعها. وبعدين بدأت أعمل الإزاز الأمامي من العربية. هو طبعا عامل شكل عين، فقطعته بنفس الشكل ولزقته. طبعا أنا بلزق بمية عادي جدا. وبعدين العينين أنا عملتها لونها لبني، بعدين حطيت فيها نقطة سودة عشان تبقى شكل النني بتاع العين. وبعدين في تاتش صغير قوي بس بيفرق قوي، اللي هو النقطة البيضة صغنونة خالص دي بتدي انعكاس النور شوية في العين، فتحس ان هي شكلها حقيقي او كأنها بصالك حقيقي. وبعدين بدأت اعمل الشبابيك اللي في الجنب.
وظهر العربية. وبعدين مكوين من الجنب فيها شكل مموج شوية اللي أنا طبعاه على الورقة أو أنا رسماه على الورقة، وهو لونه شوية مموج أصفر في أورنج، فأنا جبت 2 عجينة أصفر وعجينة أورنج ودمجتهم مع بعض بالراحة بحيث إن هم يدونا الشكل المموج ده. وكالعادة قصيتها ولزقتها في جنب العربية. وبعدين بدأت أعمل الرقم 95 رقم العربية، هو حدوده شوية لونها أسود، فأنا جبت ألوان طعام هي على شكل قلم فلوماستر ولونت بيه أطراف الرقم. طبعا الرقم ده أنا طبعاه وقطعته بنفس الطريقة، عملت الأطراف باللون الفلوماستر وبدأت ألزقهم في أماكنهم. بعدين فانوس العربية وعملته بلون أورنج كده كأنه منور، وده الشكل النهائي لتورتة مكوين. أتمنى أنها تكون عجبتكم، اكتبوا لي رأيكم كده في الكومنتات، قولوا لي ايه رأيكم فيها، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان تجيلكم كل تورتاية جديدة.